السلام عليكم خوتي، انا اليوم معكم نورية بن غبريت. انا اليوم راني زعفانه كي خرجوا اوراق تاع البكالوريا تاع 2017.